السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد، نلقاكم الله فيديو في تمام الصحة والعافية. بمناسبة شهر رمضان المبارك غادي نقدم معكم 3 حشوات ديال البريوات، كتجي زوينة بزاف لذيذة، كنديروها هكا كتحضيرات لشهر رمضان المبارك. تبعوا الفيديو الأخير باش تشوفوا هاد الحشوات اللي كيجيو أكثر من رائعين. بالنسبة للحشوة الأولى ديال الدجاج عندي هنا تقريبا كيلو ديال صدر الدجاج. نتوما على حسب يعني الكمية على حسب كمية الأفراد اللي عندكم. أنا هنا درتهم شوية بالزيت لأنني بغيت يعني نحتفظ بهم في المجمد. فأنا عندي كيلو ديال صدر الدجاج مع تقريبا واحد الكيلو ديال البصلة. من الأحسن يعني تكون البصلة بيضاء، وعندي هنا 4 ديال الفصوم ديال الثوم تيكونوا محكوكين. بالنسبة للصدر ديال الدجاج فأنا هنا طحنته بحال على شكل، طحنته انا غير في الهاشوار على شكل كفتة. وكندير هنا زيت نباتية، وكنخلط هاد العناصر كلها مزيان حتى كتنسجم لينا. صافي، وكنضيف دابا التوابل. طبعا يعني قدرت تستعملوا غير نصف الكمية، يعني استعملوا غير نص كيلو ديال الدجاج او غير ربعة ديال الدجاج. عندي بالنسبة للتوابل عندي ملعقة صغيرة ديال الابزار، ملعقة صغيرة ديال الخرقوم، ملعقة صغيرة ديال السكنجبير. وعندي هنايا الملح. من الاحسن يعني الملح ما تضيفوهش من الاول باش ما يطلقش لكم الماء في الحشوه، ديما هي ضيفوا الملح هي الاخير. كنديروا ملعقه كبيره ديال الصوجه، انا استعملت ثقيله. وكندير هنا واحد الملعقه صغيره ديال العطريه ديال الشاورما، كتجي رائعه في هاد الحشوه هادي، كتعطيها واحد البنه زوينه. الا كانت متوفره عندكم من الاحسن انكم تضيفوها، الا ما كانتش متوفره ماشي يعني ماشي ضروريه، غير كتزيد يعني تنكه لينا هاد البريوات هادو. وصافي كنخلط هاد العطريه مزيان مع الدجاج والبصله. وصافي وتنخليها تشحر حتى كتشرب لنا ديك العطريه. الدجاج يتشرب لينا العطريه، هنا كندوزو نوجدو لاصوص بشاميل. عندي هنا ملعقه كبيره ديال الزبده تكون نوعها جيد، مع ملعقه كبيره ديال الدقيق، مع كان هكا ملي كتذوب الزبده مع الطحين كنضيفو كاس كبير ديال الحليب. هو كنبدا نخلطو، كنضيفو شويه الملح وشويه البزار. الا كانت عندكم الكوزه حتى هي كديروا واحد، كتحكوا واحد شويه الكوسه كتعطيها واحد المذاق زوين. هنا من بعد ما تشحرت ليا المكونات والدجاج يعني طاب والبصله هبطات، صافي كنضيف هنا القزبور مع المعدنوس، وكنضيف هنا الزيتون اللي حتى هو قطعته في الهاشوار. وهنا نسيت ما ضفتش ورقه الرند، من الاحسن انكم تضيفوها في الاول. صافي هنا كنضيف زدت واحد الملعقه صغيره ديال عطريه الشاورما، لانني هنا نضقت ولقيت بلي ناقصه شي شويه في العطريه، وضفت هذيك العطريه ديال الشاورما. من الاحسن انكم ديما تذوقوا يعني الحشوه ديالكم قبل ما تعمروا بها، اللي كانت ناقصه هكا الملحه ولا شي حاجه يعني كتضيفوها. هنا من بعد ما وجدات لاصوص بيشاميل كما كتشوفوا راها عقدات، كنبداو نحركو، ما يعني ما نغفلوش عليها، كنبداو نحركو حتى كتعقد. صافي هنايا كاخر مرحله كنضيفوا واحد جوج القطع ديال الفرماج. الا بغيتو تضيفوهم كتضيفوهم، ما بغيتوش ماشي ضروريين، كيزيدوا يعطونا نكهه زوينه في هاد لاصوص بيشاميل. وصافي كنطفيو على الحشوه ديالنا، وكنضيفو هذيك لاصوص، يعني هنا البوطه راها طافيه. وصافي كنضيفو لاصوص بيشاميل وكنحركو هادشي كله مزيان. هنا هذه كاختياري انا كندير لاصوص هذه حاره شويه. درت فيها واحد الملعقه كبيره، اللي كيبغي هكا المذاق ديال الحار. وصافي هالحشوه الاولى ديالنا يعني وجدت معنا، كما كتشوفوا راها ساهله، ما فيهاش شي تعقيدات. كتجي الحشوه شتو هانتوما كتشوفوا كتجي معلكه بداك لاصوص بيشاميل. وكندوز دابا للحشوه الثانيه. عندي هنا نص كيلو ديال الكفته، درت معها تقريبا واحد 3 ديال البصلات كبارين. شلطتهم في الهاشوار. كنضيف هنا زيت نباتيه، كنضيف الملحه. بالنسبة للكفتة من الأحسن ديروا ديك اللي ما فيهاش يعني ليدان بزاف.
أنا استعملت ديال ريجيم، وكنضيفو هنا 4 حتى ل5 ديال الفصوم ديال الثوم، لأننا يعني غنستعملو كمية اللي هي كبيرة. تقدروا ديروا غير 4 ديال الكفتة. هنا درت ملعقة كبيرة ديال الخرقوم، ملعقة كبيرة ديال التحميرة، وكنضيفو الإبزار وواحد الورقة ديال الرند. كنديرو الصوص ديال الصوجا، الصراحه كتجي زوينه في هاد. من الاحسن يعني انها تكون عندكم في الدار، لان كتعطي مذاق زوين في هاد الحشوات هادو. وهاد الملعقه ديال القرفه الصراحه انا كنستعملها بزاف في الحشوات ديال الكفته، لانها كتعطي واحد المذاق زوين بزاف. الكفته ديالنا كتجي منسمه بهذيك القرفه، كتعطي واحد المذاق زوين بزاف. جربوها ورجعوا لي، راه كتجي زوينه، المذاق ديالها كيجي مغاير. كنضيف هنا واحد الملعقه صغيره ديال نصف ملعقه صغيره ديال الهريسه، وكنضيف واحد الملعقه صغيره ديال السكنجبير، نسيت ما ذكرتها معكم. كنخلط هاد المكونات كلها مزيان. كما كتعرفوا يعني الكفته راه شويه كتبغي تحرك، لانها ما كتبغيش يعني تذوب لينا دغيا. كنضيف هنا واحد 3 ديال الفلفلات حلوين. هنا درت وحده حمراء ودرت 2 خضرين. نتوما من الاحسن يعني كانت عندكم الحمراء ضيفوها كلها حمراء، ولا هكا يعني كما درت يعني خلطوا. هنا ضفت القزبر المعدنوس، وضفت هنا واحد 3 ديال الكورجيت، حكيتهم في الحكاكه الكبيره الغليظه. وصافي كنخلط هادشي كله مزيان، كنخليه يتشحر حتى كينسجم وكتهبط لينا كاع الخضره. وكنضيفو هنا الزيتون اللي حتى هو دوزتو في العشوار. كتجي هاد الحشوه لذيذه بزاف، كتجي بنينه. جربوا هذيك الملعقه ديال القرفه اللي قلت لكم في هاد الحشوه هذه ديال الكفته، راه كتجي زوينه بزاف. صافي كاخر مرحله كنضيفوا الشعريه الصينيه. انا استعملت ديال الارز، درت عليها ماء طايب وخليتها حتى واحد تقريبا واحد 4 دقائق. وصافي كنقطعوها بالمقص وكنشفوها من الماء وكنضيفوها فوق في الحشوه ديالنا، وكنحركو هاد الشعريه مع الحشوه. وصافي كنطفيو عليها البوطه. ملي كنضيفو الشعريه من الاحسن انكم يعني ما تخلوهاش بزاف فوق هاد فوق البوطه، باش يعني ما طيبش لكم بزاف. كنضيفوها واحد 2 دقائق تنشحرو باش يعني الشعريه ديالنا تشرب لينا هذيك العطريه وهذيك الحشوه. صافي كنضيف واحد جوج قطع ديال الفرماج مربع او مثلث اللي كان عندكم، وكنضيفو كاخر حاجه واحد قبيصه ديال الربيع. وصافي الحشوه ديالنا هي واجده. كما كتشوفوا انا ما كثرتش يعني الشعريه بزاف، يعني الكفته والخضر اكثر من كما قلت لكم يعني الخضر والكفته اكثر من الشعريه الصينيه. هنا بالنسبه للحشوه الثالثه والاخيره، هنا كاول حاجه كناخذوا الكروفيت ديالنا بعد ما نقيناه. القشور ديالو كنغليوهم في الماء يكون غليان، وكان هكا ديرو فوق البوطه يغلى شي شويه، وهذاك الماء كنرقدوا فيه الشعريه الصينيه. فانا استعملت هنا جوج باكيات صغارين، يعني ديال 8 دراهم. استعملت هنا جوج الباكيات خليتهم هكا على جنب على ما نكون يعني وجدت الحشوه. كتجي ديك الشعريه كتبان لينا هذاك المذاق ديال الكروفيت، وكتجي يعني واحد المذاق فيها زوين. هنا كندوزو الحشوه ديال هاد اللي غنستعملو في الكروفيت. هنا استعملت 3 ديال الفصوم ديال الثوم يكونوا كبارين. درت واحد ضامد البنه ديال الحوت. هذه يعني تقدروا تستغنوا عليها. استعملت نصف حامضه، العصير ديال نصف حامضه. وكنستعمل الربيع، القزبر ومعدنوس. انا هنا الربيع قطعته وكنديرو هكا في الحشوات، يعني قطعته مره واحده. كل حشوه كندير ليها يعني القياس ديالها، هكا كتجيني العمليه سهله. هنا استعملت درت زيت الزيتون مع زيت نباتيه، خلطتهم بجوج. هاد الحشوه هذه ديال الحوت كتبغي يعني الربيع بالزايد عكس الحشوات الاخرين. هنا استعملت العطريه ديال الحوت،
درت هنا تقريبا واحد الملعقه كبيره ديال العطريه ديال الحوت او العطريه ديال البسطيله اللي كان متوفر عندكم. كتعطي واحد المذاق زوين لهاد الحشوه هادي وكتبننها. هنا درت واحد الملعقه صغيره ديال الخرقوم، ملعقه كبيره ديال التحميره، درت ملعقه صغيره ديال السكنجبير، ودرت هنايا الملح. انا الصراحه ما استعملتش الكمون، اللي كيبغي مذاق الكمون يديرو، فانا هنا ما درتوش. ودرت هنا واحد شويه ديال الهريسه. الصراحه ضروري تستعملوا الهريسه في هذه الحشوه هذه ديال الحوت لانها كتبننها. كتجي بنينه الحشوه وما كيجيش يعني داك الحار باين بزاف. انا استعملت غير شي شويه ماشي بزاف. وكندير صلصه الصوجه، استعملت اللي خاطره ماشي اللي خفيفه، تقريبا واحد الملعقه كبيره. وصافي كنخلط هاد العناصر كلها مزيان. هذاك يعني ضامت الحوت اللي درنا كنحاولوا اننا يعني ننسجموها مع العناصر الاخرى باش ما تبقاش لينا في جهه واحده. وصافي هنا بالنسبه للحشوه ديال الحوت هنا استعملت 3 ديال الحبات ديال البصل. الا كان عندكم البورو حتى هو ديروه من الاحسن، يعني كيجي زوين في هذه الوصفه هذه. انا استعملت غير البصل الابيض. درت معاه هنا تقريبا واحد كيلو الا روب ديال الكروفيت. وكندير هنايا الزيت، كندير زيت زيتون مع زيت نباتيه. كنديروا واحد الورقه ديال الرند كتعطي واحد المذاق زوين وكتنسم لينا هاد الحشوه هذه. وكندير واحد نصف الكميه ديال الحشوه اللي استعملنا ديال الربيع مع العطريه. كندير واحد الملعقه او جوج المعالق من الشرموله، عفوا من الشرموله اللي وجدنا. وكندير هنايا شامبينيون نوار او الفطر الاسود، كنشحروه مع هاد المكونات. كما كتعرفوا يعني الكروفيت راه ما كيبغيش بزاف يعني يطيب بزاف لانه دغيا كيطيب، فغير 2 دقائق تنشحروه حتى كتهبط غير ديك البصله. وضروري ان الماء ما يبقاش فيه نهائيا، ضروري الماء ما يبقاش، ضروري ان يعني يتشرب داك الماء مزيان. هنا كند شامبينو نوار كما كتعرفوا يعني كديروه في ماء يكون غليان، وكتخليوه واحد 3 4 دقائق وكتقطعوه قطع صغيره. صافي هنايا بالنسبه للشعريه ديالنا اللي رقدنا في الماء ديال الكروفيت من بعد ما قطعتها وصفيتها مزيان، كنديروها هنا في شي اناء. وكندير هذيك الشرموله اللي بقات اللي وجدتها معكم باش تشرب لينا ديك الشرموله الشعريه. صافي انا استعملت من الاحسن انكم تستعملوا يديكم لانها كتكون عمليه اكثر. كما كتشوفوا راه يعني الحشوه راه كتشحر، ضروري انها تشرب الماء. الا خليتو الماء في الحشوه غادي تفزق لكم الورقه ديالكم، ضروري انها تنشف تماما من الماء. وصافي كنوضع الحشوه ديال الشعريه. وكنضيف كاخر حاجه هنايا كنضيف زيت الزيتون، عفوا الزيتون الاخضر حتى هو قطعته في الهاشوار. وكنوضع واحد الكميه كما كتشوفوا لا باس بها ديال الربيع. كما قلت لكم هاد الحشوه هذه ديال الكروفيت كتبغي الربيع بالزايد، يعني كديروه في الاول وكتخليوه واحد الكميه في الاخير، كتجي زوينه بزاف هاد الحشوه هذه. وكنوضع واحد نصف حامضه كنعصرها. نسيت هنا ما ذكرش لكم راني ضفت حتى الحامض المصير، كنضيفه في الاول مع البصله ومع الكروفيت. تقريبا واحد ربع ديال الحامضه مصيره كنقطعوها صغيره وكنضيفوها مع الكروفيت ومع البصله ومع الشامبينيون نوار كتشحر. كتجي هاد الحشوه هادي بنينه بزاف، كتجي رائعه في المذاق ديالها. وصافي كنخلو الحشوه ديالنا حتى كيبردوا تماما. وهنايا كندوزو اننا نشكلوهم. هنا كاول حاجه غادي نشكل هو لي سيجار. هنا درتهم بالورقه ديال عفوا بالورقه ديال البخار. صراحه كتعطي واحد النتيجه زوينه بزاف يعني كيجيو مقرمشين. هنا لي سيجار درتهم بديال الحوت، بالحشوه ديال الحوت.
وبالنسبة للبريوات كما كتشوفوا فراه يعني الطريقة ديالهم راهم ساهلين. هنا انا نسيت تمسح ليا، عفوا ماشي نسيت، انما تمسح ليا المقطع ديال ديال التشكيل ديال البريوات، ما عرفتش كيفاش وقع لي. المهم تمسح ليا، ما بغاش، عييت ما نعاود نقلب عليه ما لقيتوش، فسمحوا لي على هذا المقطع هذا اللي تمسح لي. كنظن ان يعني كلشي عارف التشكيل ديال البريوات. فانا هنا هنايا كانت عندي كانت عندي الورقه البستيله الحجم الكبير، قسمتها هكا بالمسطره على ثلاثه ديال الاجزاء باش يعطيني يعني كل طرف يعني يجي قاد مع اخوه. هنا كديروا بالمسطره باش كتعرفوا، ويعني كتجمعوا القياس اللي خرجت لكم المسطره كتقسموا على ثلاثة، وهكا كيعطيكم ثلاثة ديال القطع يعني متساويين في الحجم ديالهم. هنا ملي كنشكل البريوات تمسح لي هذاك المقطع، كنعتذر على هاد اللقطه هادي. من بعد ما ساليت التشكيل ديالهم كما كتشوفوا، خليتهم ينشفوا شويه. انا هنا من الاحسن انكم ديروهم شي شويه في الفران تيتشمعوا وتخرجوا ما تحتفظوا فيهم في المجمد. انا هنا غير خليتهم ينشفوا شي شويه، خليتهم هكا في الهواء، تخرجوا من البالكون او شي بلاصه هكا فيها الهواء، وكتخلوهم ينشفوا صافي، وكنحتفظوا بهم في المجمد هكا في علاب. كنديروا الطبقه الاولى، نديروا الطبقه اللي فوقها ضروري اننا ندير فوقها سلوفان او ورق الزبده، باش هكا ملي نكونوا كنجبدوا يعني ما يتلاصقوش. كما قلت لكم الا كان عندكم الوقت تقدروا ديروهم نص طيبه في الفران، عاد تحتفظوا بهم. انا هنا ما كانش عندي الوقت فدرتهم مباشره هكا في المجمد. وهذا هو الشكل النهائي ديال البريوات ولي سيجار اللي وجدت معكم. كيجيو رائعين، كيجيو واحد المذاق في رائع. شربوا هاد الحشوات هادو ومتاكده انهم غادي ينالوا الاعجاب ديالكم.